ياسين مالك راه معيط ليه، معيط ليه بيكي القلاوي، معيط ليه بيكي، جيرار بيكي معيط ليه، قال لي خويا بغيتك تمثل المغرب. اللي كيخليني نفكس قلوه في المغرب هو فاش كتزبالي، كدير شي لعيبه، دغيا كدير بوم، دغيا كدير بوم. اخونا دار، خونا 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 دار. فاش كدير شي قلوه مزيانه ما كاين والو. مني وجبد اخوتي، انا مني وجبد هضرب tournée sold out الزمن بوها. date وحده اللي عندي ماشي date وحده اللي ماشي sold out هي نيم. Normal, c'est une ville pro FN, racisme pro max. المغاربة تما و racistes، فهمتيني؟ باش نقول لك المغاربة وراسهم تخدم تما في ديك المدينه، ce qui est tout à fait normal. وهانيه، فهمتيني؟ خوروني l'équipe ديالي، قالوا لي دير show تما، تخورت ودرت show تما، mais عمرها ما غتعاود في حياتي بعدا. المهم زعما باش تفهموا، مشيت لبرلين sold out، مشيت لكولن sold out، عطا الله المدن فين مشيت sold out. قسما ما لقيتش شي ميديا دوا عليها، ما شفتش بنادم كيدوي عليها بالجهد اللي لقيت بنادم كيهضر عليا فاش كانت القضية مقاوي، فاش كان طرا ال plan ديال 2022، فهمتي؟ وهذا هو المشكل اللي عندنا في المغرب بالرجول، هذا مشكل عندنا مقود، c'est que فاش كتزباري كلشي كيهضر، فاش كدير شي لعيبة مقوده حتى واحد ما كيهضر، حتى واحد ما كيهضر. الاخوان بالرجول، ياسين مالك راه معيط ليه، معيط ليه بيكي القلاوي، معيط ليه بيكي، جيرار بيكي معيط ليه، قال لي خويا بغيتك تمثل المغرب. شو ما مرض ولا مالكم؟ فهمني، فهمني فين داويلك. كتجيو البنادم حتى كيبغي يبوبي وكتجيو كتبداو. ما فهمتش هاد ال plan هذا عندنا حنا المغاربة مقود بالرجول. والله انا مني وجبد ديك الوقيته، انا فاش كنطراو ليا بلانات قلت يلاه غادي ندير tour، كنت غادي نضرب plan في coupe du monde، حرموها عليه. تخيل coupe du monde قليل، حتى ال coupe du monde للمغرب، فهمتي كاع.